السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في أول درس لتعلم الإكسل للمبتدئين. في هذا الدرس الأول غادي نتعرفوا على l'environnement ديال الإكسل. هنا عندنا لا بار داكسي رابيد، وهنايا لو روبون، هنا لا بار فورمول، هنا عندنا لو تابلور، هنا عندنا لا بار ستاتيو. بالنسبة لا بار داكسي رابيد، هنا تعطينا لا فونكسيوناليتي لي بلوز اوتيليزي. نقدروا نزيدو شي اوبسيون جديده، باغ اكزومبل امبريسيون رابيد، ها هي تزاد عندنا هنايا، ولا بغينا نحيدوها نبركو عليها عاوتاني. نقدروا نشوفوا دوطخ كوموند، نقدروا نزيدوهم في لا بار داكسي رابيد. نكليكيو هنايا اوتر كوموند، هنا تعطيك لي كوموند لي بلي كورون، يعني اكثر تداولا، ولا كاع لي كوموند، توت لي كوموند. نشوفوا دابا يا les commandes courantes. نزيدو par exemple ajouter ou supprimer les filtres. cliquez على ajouter، هاي تزادت عندنا في la barre d'accès rapide. هاي هنايا لو كلاسور 1 هو السميه ديال لو فيشي اكسل. هاد لو بوطون كيعطينا 3 بوسيبيليتي باش كونسيرنون لافيشاج ديال لو روبون. كيعطينا هنا ماسكي اوتوماتيكمون لو روبون، هنايا باش يكون عندنا مساحه اكثر باش نخدمو في الطابلور ديالنا. ولا بغينا نرجعو افيشيو لو روبون، نكليكيو على هاد لو بوطون ترجع لينا لو روبون. كاين هنايا افيشي لي زونغلي، هنايا تعطيك لافيشاج ديال لي زونسيان فيرسيون ديال الاكسل، يعني غير لي زونغلي. ولا بغينا شي اوبسيون باغ اكزومبل انسيرسيون، تافيشي لنا لو روبون. وملي تنساليو راه تيرجع لي زونغلي نورمال. كاين لوبسيون لي بار ديفو هي افيشي لي زونغلي اي لي كوموند. هنايا في لو روبون عندنا لي زونغلي، كل اونغلي فيها تجمع لك ان جروب ديال لي كوموند. باغ اكزومبل هنا ميز فورمول، دوني، ريفيزيون، افيشاج ايتترا. هنايا في لو روبون باغ اكزومبل في لاكوي عندنا هنايا لالينيومون، كاين هاد لو سين. هاد لو سين الا كليكيتي عليه تعطيك بلوس دوبسيون كونسيرنون. باغ اكزومبل هنايا في ليكزومبل عندنا هنايا لالينيومون، كاين هاد لو سين الا كليكينا عليه تعطيك plus d'options concernant l'alignement. المكان هنايا نشوفوا دابا لا بار فورمول. لا بار فورمول عندنا هنايا هاد ليسباس فين ممكن نطبقوا لي فورمول ديالنا، غادي نشوفهم في فيديوهات واحد اخرين. هاد هنا هادي هاد لا زون سميتها لا زون نو، تعطيك لا ريفيرونس ديال لو تابلور ديالنا. باغ اكزومبل هنايا كما تلاحظوا لو تابلور il est organisé en colonnes par ordre alphabétique, ou les lignes, les chiffres. فاش نسيليكسيون une cellule elle est référencée par colonne et ligne. بالنسبه لهاد ليكزامبل عندنا هنايا سي 4، كما تلاحظوا في زون نو هنايا عندنا سي 4. الا بدلنا لا سيليكسيون تتبدل حتى زون نو، هنا عطاني سي 7. نقدروا نسيدو ديريكتومون نمشيو اون سيلول من لا زون نو، نطابيو باغ اكزومبل دي 8، كليكو على اونطري، ها هو مشى ليها ابارتير من لا سيزيف لو زون. هنايا لتحت تعطيك السميه ديال لو تابلور ديالنا اللي سميتو فوي. نقدروا نزيدو d'autres feuilles. Cliquez هنا sur nouvelle feuille. Nouvelle feuille. نقدروا نسوبريميو لا فوي، نقدروا نديروا لها نبدلوا لها السميه. باغ اكزومبل نديروا اكزومبل، هاي تبدلات السميه. نسوبريم. هنايا لتحت عندنا لا بار ستاتيو. La barre statut تعطيك le zoom ou mode d'affichage, aperçu du mode de sautopage et mise en page et le mode normal. Ou la barre statut تقدر تعطيك des informations concernant les données اللي عندك هنايا سيزي. هنا درنا باغ اكزومبل هنايا دو شيفر، نديرو هنايا 2 ونعطيك و 4
اكزومبل الا درنا لهم لا سيليكسيون هنا تعطيك لي زانفورماسيون. لا سوم ديال لا سيليكسيون هي 6 و نومبر دو نون فيد 2 تعطيك لي زانفورماسيون لا سوم لو نومبر نون فيد لا مويين. ولا بغيتي تزيد d'autres informations تقدر تزيدهم هنايا دير باغ اكزومبل هنايا المينيموم نزيدو الماكسيموم ها هو يعطيك لي زانفورماسيون. يعني لا باغ ستاتيو تعطيك لي زانفورماسيون سور لو شون بلا ما تحتاج دير لي فورمول وهادي. بهذا الفيديو غادي تكونوا تعرفتوا على الانفيرونمون ويندوز. دابا نمروا للفيديو الثاني فين غادي نديروا لا سيزي ديال لي دوني و لا ميز اون فورم.